السلام عليكم خاوتنا من الحداده لحداده، نحييكم كامل. مرحبا بكم خاوتنا في وزارة العرائس عند خونا كمال مول الجواهر. راهو مزهيها الله يبارك ما شاء الله، جايب السلعة لوز خاوتنا، لوز عدو الفشور فضة. شحال الجرام؟ 65 للجرام خاوتنا، 65000. عدو اشكال وانواع خاوتنا. ننصحكم انا خاوتنا غير profitez، زوروه femme ou homme، femme ou homme. دوك نوريو لهم. عنده النظارات حاجة شابه بالطبع خاوتنا، تاع تقلاش ولا غير تاع تقلاش الله يبارك ما شاء الله. هذه تاع ما شاء الله الشانزلو وراك مقلش باذن الله. كاين الخير، كاين بزاف الخير. عنده النواظر ما شاء الله. هذا ال parure هذو شحال هذوما؟ هذوك يديروا 950. هذو plaqué، هذو ايه plaqué. هذو plaqué or. كاين بزاف. بس راه ماليزيا خويا. هذه ماليزيا هذه يا وزيد شو هذه؟ كاين هذا شوية غاليين، هذا هذا شباب بصح ما يحولوا ما والو، مليون و700. هذو ما يحولوش خوتنا، هذا parure ما يحولش، هذا هايل هايل الله يبارك. كاين هذا شوية رخيص. هذو ماشي بالجرام هذو، لا لا. ايه هذا normal بال parure. هذو بال parure خوتنا، ماشي بالجرام، ما غير الفضة بالجرام. 150 350 سعر السومه. السومه عنده السومه ما شاء الله خاوتنا. ولا غير ننصحكم غير زوروه وفقدوا المحل، روحوا غير في وجهنا، روح معليش روحوا زوروه وشوفوا النواظر خاوتنا. ها والله يبارك النواظر، عنده خيرات النواظر الله يبارك. ها هي ما شاء الله. ها كمال، ها النواظر هذو من تاع reposants، هذو تاع الصغار تاع الكبار. عنده خيرات سلعه بضاعة، عنده خيرات خاوتنا. الفضة ما شاء الله، هاي شوف فضة الله يبارك. هاي رجالي والداخل كما ورينا لكم نسائي. ثانيك عنده هذه ثانيك حاجة شابه بالطبع هذو الله يبارك. والله الله يبارك. ها السناسل ثاني، هذا شو تاع الفراشة الله يبارك، تاع القلوب عنده، تاع هذه تاع الخطايفه هذه، تاع البريق، تاع عنده les modèles كاع تاع العنكبوت هذه. ولا غير الله يبارك ما شاء الله. ها النواظر ثاني، ها تاع النواظر، هاي فصاده شابه تاع النواظر الله يبارك. شو بال jeu de miel مريقله كاع. ها نساو رجال خاوتنا. هذا arrivage تالي هذا الله يبارك ما شاء الله. هذه جديدة، هذه سلعه la nouvelle gamme خاوتنا. ها والريبان مريقله، ها هي reposants ثانيك. ها والله يبارك راهو منشطها كخونا كامل الله يبارك. عندك la page انستغرام؟ لا لا، ورا هذيك واسمها هذيك carte visite هذيك، جيب نشوف carte visite. ايه هاي carte visite تاعو خاوتنا. ها انستغرام كمال bijoux، كمال هنايا كمال، ايه كمال bijoux، كمال bijoux خاوتنا. مرحبا بكم، بارك الله فيكم. partagez لنا غير الفيديو هذا، ربي يحفظكم ان شاء الله. نحبكم في الله خاوتنا، بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله.